السلام عليكم. خلونا كده نراجع سريعا على السيم كارد او السبسكرايبر ايدنتي موديول، وبعد كده ندخل في الايدنتي نمبرز اللي كنا وقفنا عندها الليكتشر اللي فاتت باذن الله. السيم كارد زي ما كنا ذكرنا قبل كده هي تعتبر اختراع في السكند جنريشن، لان هنا في الفيرست جنريشن ما كانش في حاجه اسمها سيم كارد. كان هو الموبايل بنمرته، انت ما كنتش بتجيب شريحه تركبها فيه يعني. لكن الكلام ده بدأ يظهر في مع ال 2 جي او مع ظهور الجي اس ام بمعنى اصح، يعني عشان يديك الاريحيه تشتري اي موبايل وتركب فيه الشريحه بتاعت شبكتك. حتى ده يدي تنافسيه للشركات ان هي تبدا كل واحده تحاول ان تعمل ان هي موبايل بامكانيات افضل، مثلا شيب افضل او حجم افضل او الكلام ده كله، عشان تجذب الناس ان هم يشتروا الموبايلات بتاعتها يعني. زي ما ذكرنا المره اللي فاتت، هي الكترونيك مايكرو تشيب فور ستورنج انفورميشن. تشيبايه في الاساس غرض منها ان انا اخزن عليها شويه بيانات زي السبسكرايبر ايدنتيفيكيشن، شارجنج، سكيورتي، وقلنا الكونتاكتس والمسجز كمان. ذكرنا الكلام ده المره اللي فاتت. بعد كده بدانا نقول ان هي زي ما قلنا تشيبايه كده صغيره، فوق منها الكونتاكت بوينتس، وذكرنا ان هم عاده بيبقوا 6 بن بس اللي اكتف من السيم كارد، وات ايفر هي تقسيمتها ازاي. وبعد كده ذكرنا البلوك دياجرام بتاع السيم كارد بتاعتي، فقلنا ان هي عباره عن مايكرو بروسيسور صغير بيعمل بعض العمليات الرياضيه الخفيفه مع مجموعه من الميموريز، روم ورام واي اي بروم، الكتريكالي ريزابل بروجرامبل روم، اللي انا بمسح واكتب فيها زي ما انا عايز. وتوقفنا المره اللي فاتت لما بدانا نتكلم عن الايدنتي نمبرز اللي تخص السيم كارد بقى، وقلنا ان هم 4 ايدنتي نمبرز. حاجه اسمها الام اس اي دي ان، وحاجه اسمها الاي ام اس اي، وحاجه اسمها الام اس ار ان، وحاجه اسمها تي ام اس اي. ما تيجوا نشوف كل واحد من دول عباره عن ايه. زي ما كنا ذكرنا برضو المره اللي فاتت، بعضهم متسجل على السيم كارد وبعضهم لا، سجل في النتورك مش في السيم كارد. على كل انا هعمل جدول صغنون هنا اهو. الجدول ده انا هكتب فيه كل نمبر اللي هم النمبرز بتاعتي اهيت، وهل النمبر ده ستورد اون سيم ولا لا، وهل هو ثابت ولا متغير لكل شريحه، ثابت ولا متغير للايه، للشريحه الواحده يعني. تعالوا نشوف. اول نمبر عندنا خالص اسمه الام اس اي اس دي ان، اسمه موبايل ستيشن انترناشونال سبسكرايبر دايركتوري نمبر. بص انا بركز مره ثانيه بقول لكم اهو، الاختصارات اللي هتقابلنا في الكورس كتير شويه، بس انا مش عايزك تقلق. كده كده الاختصارات دي من كتر ما احنا بنعيدها انت كده كده هتحفظها، انت كده كده هتحفظها. وانا كده كده مجمع الاختصارات دي كلها كده في بي دي افايه، ان شاء الله يعني ارفعها لكم بعد المحاضره باذن الله يعني. فيها كل الاختصارات بتاع الباكج، اي حاجه انت تكون ناسيها تفتح الكام ورقه دول تجيب الحاجه دي عباره عن ايه على طول يعني. بس ليه هنا ملحوظه صغيره، انا ما يهمنيش تبقى عارف الاختصار ده اختصار ايه قدر ما يهمني انك تبقى عارف ده ايه. يعني مش عايزك تقعد تقول موبايل ستيشن انترناشونال سبسكرايبر دايركتوري نمبر، ما يهمنيش الاختصار ده قوي قد ما تبقى عارف ان الام اس اي دي ان ده الدايلابل نمبر بتاع حضرتك. الام اس اي دي ان ده ايه؟ الدايلابل نمبر بتاع الموبايل بتاعنا. ده الرقم اللي انا لما باجي اتصل بحضرتك بضرب الرقم ده، هو الرقم ده بقى هو الدايلابل نمبر بتاع الايه؟ بتاع الشريحه يا فندم. هنا نسال، الدايلابل نمبر بتاع الشريحه ده ثابت ولا متغير لكل شريحه؟ يكون متغير. لا، هو بيتغير من شريحه للتانيه يا صديق، صح؟ اكيد طبعا. بس ثابت للشريحه الايه؟ بتاع الواحده اكيد مش بيبعتوا لك كل يوم رساله يقول لك رقمك اليوم كذا، يعني ده رقمك ثابت يا باشا، صح؟ يبقى ثابت يا ريس. ده رقم الشريحه، هيبقى ستورد على الشريحه ولا لا؟
رقم الشريحه ستورد على الشريحه ولا لا؟ أكيد استورد على الشريحة. لا مش ستورد على الشريحه. يلا بقى. لا مش ستورد على الشريحه، لا. الدايلابل نمبر بتاع الشريحه، انا دايما بقول للناس كده، بقول لهم الام اس سايز ده عامل زي اسمك. اسمك ده يخصك بس مش مكتوب عليك. انا مش مكتوب عليا يا وليد، والطبيعي ان حضراتكم برضو ان طبيعي يعني طبيعي ان ما حدش فيكم اسمه مكتوب عليه يعني. فهو الدايلابل نمبر كده رقم يخص الشريحه، بس هو فعليا مش ستورد على الشريحه. امال هو ستورد فين؟ هيطلع في النتورك كمان شويه. طيب الشكل الجنرال للدايلابل نمبر ده، لو احنا بنتصل بواحد انترناشونال كول هيبقى شكله عامل ازاي؟ لو بتتصل بحد دوليا هتضرب في الاول الدبل زيرو اللي في الاول او البلس اللي هم بيسموها الانترناشونال بريفكس. الانترناشونال بريفكس دي يا شباب زي ما قلنا دي انديكيشن انك هتعمل انترناشونال كول. يعني اي اكستشينج في العالم كله بيفهم ان دبل زيرو في البدايه معناها انك هتكلم دوله ثانيه. هتكلم دوله ثانيه. طب هتكلم انهي دوله؟ يبقى على طول وراها الكانتري كود، كود البلد. كود البلد ده بقى اللي هو مثلا السويد 46، السعوديه 966، مصر 20. كل دوله وليها ايه؟ ليها الكود بتاعها. كل دوله ليها الكود بتاعها. طب هتكلم انهي شبكه جوه الدوله دي؟ يبقى بعدها على طول في عندنا الناشونال ديستنيشن كود. الناشونال ديستنيشن كود اللي كان 7 ديجيت، عفوا الناشونال ديستنيشن كود دوت اللي هو بيأيدنتيفاي الشبكه اللي انت بتكلمها. عندنا هنا في مصر اللي هو 10 بتاع فودافون، او 11 اتصالات، او 12 اورنج، او 15 وي، وهكذا يعني. اللي بعد منه بقى هو السبسكرايبر نمبر اللي كان 7 ديجيت، لكنه دلوقتي عندنا هنا في مصر 8 ديجيت. في بعض الدول حتى الان هو لازال 7 ديجيت عندهم يعني، بس احنا كنا محتاجين كده، محتاجين ان هو يبقى 8. ليه؟ لان 7 ديجيت اخرك 10 مليون، 10 مليون مستخدم. احنا تخطينا العدد ده، فعشان كده بقى ايه؟ بقى 8 ديجيت. طيب بص بقى يا ريس، انا وانت واحنا بنكلم بعض باسامينا. بقول لك يا احمد، بتقول لي يا وليد، بقول لك يا ابراهيم، وهكذا يعني. لكن لما تيجي حضرتك تروح تخلص اي ورق مع الحكومه، الحكومه ما يهمهاش اسمك قد ما يهمها الرقم القومي بتاعك. الرقم القومي بتاعك. ليه؟ تعاملاتك مع الحكومه كلها عن طريق الرقم القومي، لان الرقم القومي ده بالنسبه لنا يا شباب هو ده الايدنتي اللي متسجل عندنا بياناتك كلها قصاده. بياناتك كلها ايه؟ قصاده يا فندم. طيب نفس الفكره كده موجوده عندنا في الموبايل نتورك. انا وانت لما بنيجي نتصل ببعض بنتصل ببعض بالايه؟ بالدايلابل نمبر اللي هو الام اس ايز دي ان. لكن لما تيجي حضرتك تكلم الشبكه، الموبايل يعني يكلم الشبكه. يعني ايه يكلم الشبكه؟ يعني الموبايل عايز يقول لها انا فلان عايز اعمل ريجستريشن. فلان دي ما بتبقاش الدايلابل نمبر. امال ايه؟ فلان دي رقم تاني اللي هو الامزي، اسمه الانترناشونال موبايل سبسكرايبر ايدنتيتي. الانترناشونال موبايل سبسكرايبر ايدنتيتي، او احنا زي ما الناس عاده بتختصر كده بتقول ايه؟ الامزي. بص كده، ده الرقم القومي بتاعك. وهنا السؤال رقم 1، هو ليه الشبكه ما بتكلمنيش؟ ليه الشبكه ما بتكلمنيش بالدايلابل نمبر، او انا ما بكلمهاش ليه بالدايلابل نمبر؟ ليه عاملين رقم تاني؟ ليه عاملين رقم تاني بتكلمني بيه او انا اكلمها بيه؟ ده من باب علشان التشفير. التشفير لا هو مش تشفير بقى، بس انا هقول لك اهو. يعني هو شكل سكيورتي صحيح بس مش تشفير يعني. بص يا فندم، هو انا دلوقتي، بص معايا كده، هو انا دلوقتي لو قدرت اعرف البيانات بتاعت شريحتك، مش ممكن اخد البيانات دي واحطها على شريحه فاضيه ويبقى معايا شريحه اخت بتاعتك؟ فعليا في سيم كاردز فاضيه بتتباع، موجوده على الانترنت تقدر تشتريها، وفي ديفايس اسمه سمارت ماوس تقدر تحط فيه الكارت ده وتريد وترايت عليه زي ما انت عايز.
ده بقى في كروت دلوقتي كمان يعني بالتاتش كده، يعني RFID، بتحط الكارت على الجهاز يبرمجه لك كده يعني. المهم يعني الحاجات دي بروجرامبل. طب انا لو عرفت بيانات شريحتك بقى وحطيتها على شريحه فاضيه، بقى معايا شريحه اخت بتاعتك. ولو معايا شريحه اخت بتاعتك، لو حطيتها في موبايل وجيت هتكلم على حسابك. ده مش كده وبس، ده انا لو اتصلت بحد انت تعرفه هيفتكرني هو انت، لاني بتصل من رقمك. فاكيد دي حاجه الليجل، المفروض دي حاجه ما تحصلش، صح؟ المفروض حاجه ما تحصلش. طب عشان نمنع حاجه زي كده، عاملين كذا ليفل من السكيورتي نمنع بيه الموضوع ده. كذا ليفل من السكيورتي نمنع بيه الموضوع ده وتفهمه. كذا ليفل ايه بقى؟ اول ليفل خالص ان انا اصلا ما اعرفكش البيانات بتاعت الشريحه. ما اعرفكش البيانات بتاعت الشريحه. فلو كان الستورد على الشريحه هو الدايلابل نمبر، طب ما كل اصحابك وقرايبك ومعارفك وجيرانك كلهم عارفين الدايلابل نمبر بتاعك. لكن لا، احنا هنخلي الرقم اللي موجود على الشريحه واللي بيأيدنتيفاي الشريحه رقم تاني غير الدايلابل نمبر. رقم تاني انت نفسك صاحب الشريحه ما تعرفوش، اللي هو الامزي. ولو انت ما تعرفوش محدش تاني هيعرفه، فمحدش يقلد الشريحه بتاعتك. تعرف الامزي بتاعك يا صديق؟ لا ما اعرفوش. لا. شكرا. ولو انت ما تعرفوش محدش هيعرفه، محدش يقدر يقلد الشريحه بتاعتك يا فندم. كويس. ده يخلينا نسال قبل ما نكمل، الامزي ده ثابت ولا متغير للشريحه الواحده؟ ممكن يبقى متغير. فيكسد طبعا. فيكسد طبعا. شوف يعني، ايوه يا راجل انت، ايدنتيتي الشريحه لازم يبقى ثابت للشريحه الواحده ما يتغيرش. طب ستورد على السيم كارد ولا لا؟ لازم برضه ستورد على السيم كارد ايوه ده عشان بقى يبقى في اللي حاجه اعرف منها الشخص اللي بيتكلم. ده انا لسه قايل هو ده اللي ستورد على الشريحه. هو ده الرقم اللي بايدنتيفاي الشريحه يا ريس، صح كده؟ ربنا يستر. طيب بص معايا كده يا فندم، الامزي ده عشان اكون برضو للامانه في ابلكيشنز بتطلع الامزي. في ابلكيشنز بتطلع الامزي وما اكثرها، يعني يمكن اشهرها في اظن في تول فري موجوده على البلاي ستور، وهتلاقوها على الستورز كلها بتاع الموبايلات، هواوي ستور والكلام ده كله، اسمها نتورك سيل انفو لايت. انا منزلها عندي على الموبايل، نتورك سيل انفو لايت. ده الفيرجن الفري بتاع البرنامج يعني، لان في فيرجن مدفوع منه يعني، بس بيطلع لك الامزي بتاع الشريحه اللي عندك على الجهاز. على كل الامزي ده هو عباره عن 15 ديجيت. 15 ديجيت. ال 15 ديجيت دول متقسمين كالتالي يا فندم. اول 3 ديجيت على الشمال دول الموبايل كانتري كود. موبايل كانتري كود، كود البلد، بس ده غير الكانتري كود اللي فات. الكانتري كود اللي فات ده الدايلابل نمبر بتاع الدوله. الدايلابل نمبر بتاع الدوله، لكن ده مش الدايلابل نمبر بقى. امال ده ايه؟ لا ده الرقم اللي بيأيدنتيفاي الايه؟ الرقم اللي بيأيدنتيفاي البلد بتاع الشريحه دي، بس مش الدايلابل نمبر. مش احنا لسه قايلين من قيمه شويه ان احنا عايزين الامز ده يبقى هيدن؟ الدايلابل نمبر بتاع الدوله ده كل الناس في الدنيا عارفاه، فاحنا عاملين ترقيم تاني للدول من وجهه نظر الامزي غير الدايلابل نمبر عشان يبقى هيدن. كود مصر في الموبايل كانتري كود 602. طيب بعد كده في عندنا الموبايل نتورك كود اللي هو كود الشبكه. كود الشبكه. كويس. كود الشبكه ده يا ريس، كود الشبكه دوت عاده بيبقى ترقيم للشبكات حسب تواجدها داخل الدوله دي. يعني احنا اول اوبريتور عندنا هنا في مصر كان مين؟ فودافون كليك. لا هي اول، طب مبدئيا هي كانت موبينيل يعني. موبينيل يا فندم. الشركه المصريه لخدمات التليفون المحمول الو، اللي هي بقت موبينيل بعد كده يعني، كودها واحد يا فندم. بعد كده كليك اللي هي بقت فودافون بعد كده رقمها 2.
بعد كده اتصالات 3، فودافون عفوا انا اسف وي 4، ولو في بعد كده هنكمل. طيب اخر حاجه بقى خالص اللي هم الموبايل سبسكرايبر ايدنتي نمبر. ده بقى اللي بيختلف من يوزر للتاني للتالت للرابع جوه نفس الشبكه جوه نفس الدوله. ده اللي بيختلفوا من بعض فهم، ودول 10 ديجيت 10 ديجيت. تعالوا ندي مثال صغير كده نربط الدنيا دي ببعضها كده. تخيل كده حضرتك لا سمح الله لا قدر الله شريحتك ضاعت وانت عايز تطلع شريحه مكانها، بتعمل ايه؟ بتاخد بعضك وتروح للستور بتاع الاوبريتور بتاعك فودافون مثلا وتقول لهم انا الشريحه بتاعتي ضاعت ورقمي 010 88. الراجل اللي هناك بعد ما بيتاكد انك انت فعلا المالك بتاع الشريحه بيعمل ايه؟ بيدخل على السيستم عنده وبيضغط على التاب بتاع مثلا اللي هو يعني حد عايزين نطلع شريحه يعني لشخص. السيستم اللي عنده اللي هو بيدخل عليه ده بيطلب منه حاجتين. بيطلب منه ايه؟ بيطلب منه الدايلابل نمبر، وبيطلب منه حاجه كمان ايه بقى؟ هو الراجل بيجيب شريحه من عنده. الشريحه اللي عنده دي يا شباب في حاجه ستورد عليها ولا فاضيه؟ لحد دلوقتي فاضية. لا هي مش فاضيه بصراحه اماني. عليها الام. عليها نيو امزي. عليها نيو امزي. كويس. هو بقى بس طبعا الامزي ده احنا ما نعرفوش، هو الراجل بيبقى ظاهره على الشريحه من بره كده في رقم هنا اهو. هو بقى السيستم يا فندم اللي بيدخل عليه ده بياخد منه الرقم ده وبياخد منه الدايلابل نمبر. بياخد منه الايه؟ الاثنين دول يا فندم. وبعدين اولا هناك بقى عندهم هم في داتابيز. الداتابيز دي هي حاجه ان شاء الله هنعرفها بعد كده ان شاء الله يعني باذن الله. المهم عندهم داتابيز الاول كل شريحه اللي السيريال بتاعها كذا عليها انهي امزي. احنا دخلنا السيريال اللي بره ده كده صح؟ هم عندهم بقى داتابيز السيريال ده عليه انهي امزي. وبيروح بعد كده الحاجه احنا هنعرفها زي ما قلنا كده اسمها الاتش ال ار. الاتش ال ار ده متخزن عليه كل دايلابل نمبر بتاع انهي امزي. كل دايلابل نمبر بتاع انهي امزي فهم. فالمفروض ان احنا كان متسجل عندنا ان ال 010 8 8 ده بتاع الاولد امزي. كل اللي السيستم بيعمله يا فندم ان هو بيشيل الاولد امزي ويحط مكانه مين؟ النيو امزي. اصبح الدايلابل نمبر ده بتاع الشريحه مين؟ الشريحه الجديده. طب والشريحه القديمه؟ لا خلاص اتشالت من عندنا اصلا ما بقتش موجوده يا فندم. عشان كده حتى لو حضرتك جيت بعد كده لقيت الشريحه القديمه وركبتها جوه الموبايل مش هتشتغل. هي مش هتشتغل بس هيكتب لك على الشاشه كده ريجستريشن فيلد. يعني ايه ريجستريشن فيلد؟ احنا حاولنا نعمل ريجستريشن بس النتورك ما لقتش الامزي ده عندها. النتورك ما لقتش الامزي ده عندها. يبقى ده الشكل اللي بيحصل لما نيجي نغير الشريحه يا فندم وربط الامزي بالايه؟ بالدايلابل نمبر بتاعنا. حاجه اخيره وبعد كده اخد السؤال بتاع منار. انت ساعات لما في شريحه بتتقفل ممكن الدايلابل بتاعها ينزل السوق تاني. يعني تنزل شريحه جديده بالدايلابل نمبر اللي اتقفل ده. لكن الامزي لا. الامزي ما ينزلش تاني خلاص. وانت بيني وبينك مش هتحتاج تنزله يعني اصل 10 ديجيت 10 ديجيت ديسيمال يعني 10 مليار. انت عمرك ما هتوصل انك تحتاج انك تكرر الامزي. عمرك ما تحتاج انك تكرر الامزي. فالام سايز دي ان ينزل السوق تاني لكن الامزي ما ينزلش. منار. هو بالنسبه للنيو ام دي مش كان برضه ليه نيو ام اس اي اف دي ام دي؟ لا انا بأساين ليه الدايلابل نمبر على مزاجي. يعني انا اللي بكتب. ان هو فيكسد للاس اي ام. هو فيكسد للسيم الواحده. ايوه فيكسد يعني للسيم الواحده. انا بقى بأساين ليه الدايلابل نمبر اللي انا عايزه.
يعني انا لما بروح اشتري اصلا سن جديده ما بتكونش اوريدي عليها الام اس اي اف دي ان ده اصلا. لا احنا قلنا ان هو مش على الشريحه اصلا، ما هو ده ياكد مش ان هو مش قصدي على على الشريحه. الشريحه، ايوه مش على الشريحه، بس الفكره يعني الشريحه لما نزلت ان هي ليها الرقم كذا علشان احنا ما ننسى من لا خالص، الشرايح اللي بتبقى موجوده، الشرايح اللي موجوده في الستور ديت يا منار، الشرايح اللي موجوده في الستور ديت ما بيبقاش هي ليها امزي بس ملهاش ام اس ايز دين اسايند ليها، ملهاش ام اس ايز دين اسايند ليها، هي ليها امزي بس. تمام ماشي، شكرا. تمام. حد عنده اسئله تاني؟ يلا على اللي بعده. بص يا فندم، الرقم اللي بعد كده المفروض اللي هو الام اس ار ان، الموبايل ستيشن رومينج نمبر. الله يكرمكم ركزوا معايا في الرقم ده عشان مهم شويه، مهم شويه. هو اسمه ايه؟ اسمه موبايل ستيشن رومينج نمبر. رومينج نمبر يعني ايه؟ هو واضح من اسمه كده ان ليه علاقه بالرومينج، ليه علاقه بالرومينج. بص بقى معايا كده يا فندم، لما تيجي تبص كده هتلاقيه عباره عن 3 حتت: كانتري كود، ناشونال ديستنيشن كود، وسبسكرايبر نمبر. الجزئيتين دول انا بحتاجهم وانا عامل رومينج. اما الحته دي بحتاجها وانا في شبكتي. لا ترجم لي بقى. طيب بص يا فندم، انا هفترض دلوقتي يا عمر ان انا خدت بعضي وسافرت المانيا وعملت رومينج هناك في شركه تي موبايل. شركه تي موبايل هناك في المانيا بتاساين ليا ام اس ار ان بالاكواد بتاعتها، يعني الكود الكانتري كود بتاع المانيا والناشونال ديستريشن كود بتاع تي موبايل، وبتبعت نسخه من النمبر دوت من الام اس ار ان ده لشبكتي الاصليه هنا في مصر، ولتكن فودافون مثلا، عشان فودافون هنا تبقى عارفه ان انا موجود في المانيا في تي موبايل، فاي حد يتصل بيا هنا تفورورد الكول على هناك. تاني كده اللقطه دي، بقول اي دوله واي اوبريتور هروح اعمل فيه رومينج، هروح اعمل فيه رومينج، الاوبريتور ده بيأساين ليا ام اس ار ان بالكانتري كود بتاع دولته اللي هي انا رحتها والناشونال ديستنيشن كود بتاع الاوبريتور اللي انا عملت فيه رومينج، وبيبعت نسخه من الرقم دوت لشركتي هنا في مصر، عشان شركتك هنا في مصر تبقى عارفه انت موجود في انهي دوله وفي انهي شبكه. فلما حد يجي يتصل بحضرتك نفورورد الكول على هناك، نفورورد الكول على هناك. صح كده؟ جميل. بص بقى معايا يا ريس. طيب وانا في شبكتي بقى، وانا في شبكتي خلاص انت الكانتري كود بتاع مصر، الناشونال ديستنيشن كود بتاع فودافون، بس يهمنا الحته الاخيره دي بقى. ليه؟ الحته الاخيره دي احنا بنعرف منها حضرتك موجود في انهي لوكيشن اريا. ازاي بقى؟ بص خلينا نفترض حضرتك كده ان دي النتورك بتاعتنا، وهفترض ان النتورك دي 4 لوكيشن ارياز. تك على الصبر يا عمر بس كده دقيقه واخد السؤال يا باشا. ده مثلا لوكيشن اريا 1، ده 2، ده 3، ده 4. كل لوكيشن اريا بيبقى ليه رينج من السبسكرايبر نمبر. ده مثلا من 1 ل 500، وده من 501 ل 1000، وده من 1001 ل 1500، وده من 1501 ل 2000. اليوزر اللي بيدخل جوه اللوكيشن اريا بنأساين ليه سبسكرايبر نمبر من الرينج بتاع اللوكيشن اريا ده. اليوزر اللي بيبقى في لوكيشن اريا بنأساين ليه سبسكرايبر نمبر من الرينج بتاع اللوكيشن اريا ده. فانت مجرد ما هتسمع بعد كده السبسكرايبر نمبر بتاع اليوزر ده كام، هتعرف اوتوماتيك هو تبع انهي لوكيشن اريا. يعني بس على اللي انا كتبته ده، لو انا قلت لك اليوزر اللي السبسكرايبر نمبر بتاعه 300، انت اوتوماتيك عرفت ان هو في لوكيشن اريا 1. طب لو قلت لك 1300، لا بقى في لوكيشن اريا 3. عارفين الموضوع كده عامل بالظبط زي احنا عندنا الشوارع، العمارات اللي فيها
بتبقى مترقمه، بس كل شارع مترقم لوحده. انا عايز حضرتك كده بقى تتخيل لو الشوارع كان الترقيم بتاعها مكمل ورا بعض. فمثلا انا عارف ان شارع رمسيس واخد الارقام من 1 ل 500، صلاح سالم واخد من 501 ل 1000 وهكذا. فلما يجي واحد يقول لي عماره رقم 300 اوتوماتيك انا عرفت ان هو في رمسيس. ليه؟ لانه من الرينج بتاع رمسيس. بس واضح من الكلام ده يا شباب ان انا لو طلعت من اريا ورحت الاريا تانية هيدوني رقم تاني، صح؟ يبقى الرقم ده مش فيكسد، وكمان مش ستورد على السيم كارد، لانه ما يهمش السيم كارد في حاجه، هو يهم النتورك، فالكلام ده بيبقى ستورد في النتورك. ده عامل زي عنوانك. عمر، يا باشمهندس. اتفضل يا باشا. جميل، ان حضرتك ربطت حته الرومنج بما اني سالت فيها قبل كده يعني. ده حاجه كويسه يعني، بسطتني الصراحه. ماشي يا عم، خش في السؤال بقى. طيب معلش، بس حته السبسكرايبر نمبر ده مش كان احد الديجيتس اللي كانت موجوده فيه الدايلابل نمبر لا ولا طيب بص، لا ده غير ولا الدايرابل ملوش نمبر. علاقه بده؟ اصل لا هناك لا كان لا فيه سبسكرايبر نمبر برضه. اه، بس السبسكرايبر نمبر اللي هناك ده اللي هو ال الرقم اللي هو الدايرابل نمبر بتاعك. اه انما ده عندنا احنا هنا لا، ما هو الرقم يخص الموبايل بس مش الدايلابل نمبر بتاعه. تمام. مش الدايلابل نمبر بتاعه. انا ربطتها كمان موضوع الرومنج ده، فهو مثلا هياخد حاجه من السبسكرايبر نمبر بتاع الدايلابل ويبعت لي فودافون وهكذا. لا مش مش بيبقى هو، لا ده رقم تاني غيره. تمام يعني الام اس ار ان ده رقم مختلف خالص خاص بالرومنج الدولي، وكمان بيعرفني اللوكيشن اريا بتاع وانا في النتورك اللي انا شبكتي. فيه. ايوه بالظبط. بالظبط. جميل كويس. كده، تمام. سليمان، محمد، يا سليمان. طيب انقطع الاتصال بمراسلنا محمد سليمان، هنعوض الاتصال بيه مره تانية ان شاء الله. اول بس ما يدخل معانا في السكه كده يبقى اسال. انا خايف بس يكون عايز يسال في الام اس ار ان وانا هقلب. لا هو طيب عبد الرحمن بيسال على الشات بيقول لي الرقم ده بيبقى اليوزر عارفه ولا الشركه بس؟ لا الشركه بس، اليوزر ما يعرفوش يا باشا. وائل، هو ازاي اللي هو السبسكرايبر نمبر ده الشركه بتاعتي هي اللي بتديه لشركه الرومنج. طب هم لا بيحددوا العكس يا محمد. الشركه بتاعتي بتديني. لا العكس، انا الشركه اللي رحت عملت فيها رومينج هي اللي بتبعته لشبكتي. تمام. تمام. كويس. اذا ننقل. يا باشمهندس سؤال معلش. لا معلش يا عمر، انت سالت خلاص، هي مش هنقعد بقى نسال انت ايه داخل بنفرين في الكورس ولا ايه؟ ممكن. طيب قول بس طيب. لسه ما استكملتش مدفوعات الشخص التاني. طيب يلا هناخد منك فلوس الراجل التاني. طيب ما جراش حاجه، تمام. قول يا ريس قول. طيب يا باشمهندس، ما ان هو مثلا مش ستورد على الشريحه ولا كمان يعني ازاي بقى وانا بعمل رومنج هيعرفوا ان انا الشخص ده، ولا هم اوريدي بيكريتوا لي ام اس ار ان من الاول خالص لو انا بعمل طيب من رومنج الاول دولي؟ خالص. سعاده الباشا، مش احنا قلنا ان الشركه اللي انت بتروح تعمل فيها رومينج بتاخد نسخه من بياناتك اللي في شركتك؟ تمام. حلو، يبقى انت الدايلابل نمبر بتاعك والامز بتاعك والدنيا دي كلها راحت في الشبكه اللي هناك. تمام. كريتين لك بقى من عندنا ام اس ار ان. زياده على المعلومات بتاعتي. حاجه بقى دي من عندنا احنا. جميل. جميل. كويس. تمام ماشي، شكرا يا باشمهندس. تمام تمام. اخيرا محمد قدر يوصل لنا بس عن طريق الشات، بيقول لي هو السبسكرايبر نمبر ده كام ديجيت؟ كام ديجيت؟ طيب بص يا محمد، هو ممكن يبقى 6، ممكن يبقى 7 ويبقى 8، ده فيندور بيزد، حاجه تخص النتورك يعني. بس هو بيكون في رينج ده من 6 ل 8 ارقام. تمام يا ريس؟ لحد ما يرد علينا هنعتبر ان هو تمام ان شاء الله. يلا بينا نخش. تمام يا باشا، تمام. يلا بينا نخش على اخر رقم عندنا اللي هو مين؟ تي ام اس اي، تمزي تمبرري موبايل سبسكرايبر ايدنتيتي.
بص هو باين من اسمه temporary، يعني هو ايه؟ مش فيكسد يا ريس. وبس ده ستورد على السيم بقى. تقول لي هو ايه التمزي ده اصلا؟ التمزي ده يا فندم اسم الدلع بتاعك. انا لازم ندلعك برضو يعني. ايه التمزي ده؟ بص يا سعاده الباشا، احنا لسه قايلين من قيمه شويه ان احنا عايزين احنا عايزين الامزي يبقى هيدن، صح؟ ايوه عايزينه يبقى هيدن يا فندم. فين المشكله بقى؟ المشكله يا سعاده الباشا ان المفروض كل ما تيجي حضرتك تعمل كونتاكت مع النتورك لازم تايدنتيفاي نفسك، لازم تعرف انت مين. لا يعني فهمني يعني ايه طيب؟ يعني مثلا دلوقتي انا عايز مثلا اقول للشبكه انا فلان عايز اعمل ريجستريشن مثلا، لازم تبعت ايدنتي، فاحنا كنا بنقول هتبعت الامزي، لكن لو كل حاجه هتيجي تبعتها هتايدنتيفاي نفسك بالاسم بالامزي هتبقى مشكله. بس بقى تقعد تقول انا الامزي وليد عايز اعمل ريجستريشن، انا الامزي وليد برد على بيجنج، انا الامزي وليد عايز اعمل اري ابديت، انا الامزي امزي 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 كده الامزي هيظهر في الاير كتير، واحنا قلنا قبل كده ان المفروض الامزي ده يبقى هيدن لان الاير ده اوبن ميديوم، اي حد ممكن يلقطه يا فندم ويعرف الايه الامزي منه. طب نعمل ايه؟ نعمل ايه في الحاله دي يا فندم؟ هنعمل له بديل، هنعمل له بديل. البديل ده اللي هو مين؟ البديل ده اللي هو التمزي، حيث من الان فصاعدا حضرتك مش هتستخدم الامزي الا في الريجستريشن والديتاتش فقط. تاني كده، حضرتك مش هتستخدم الامزي الا في الريجستريشن والديتاتش فقط، اي حاجه تانية تمزي على طول. يعني اللي هيحصل ايه؟ حضرتك لما تيجي تعمل ريجستريشن تقول لهم انا الامزي وليد عايز اعمل ريجستريشن، يسجلوك انك اتاتشد ويقولوا لك من هنا ورايح بقى اسمك التمزي اسامه. فانا اسجل عندي ان انا بقيت التمزي اسامه، وهم هناك في الشبكه عارفين ان اسامه ده هو مين؟ هو وليد. فلما اجي انا اطلب بعد كده عايز اعمل كول ولا حاجه، اقوم عامل ايه؟ اقول لهم انا التمزي اسامه عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل كول، وهم عارفين ان التمزي اسامه ده هو مين؟ هو وليد. بس ايه؟ بس ما ظهرتش في الاريا فاهم، عشان اخلي الامز بتاعي هيدن، عشان اخلي الامز بتاعي هيدن، صح كده؟ بس استنى، لازم التمزي ده يكون متغير، لانه لو كان ثابت، لو كان ثابت يبقى ما استفدناش حاجه، هياها يعني. هو فعلا يا فندم التمزي بيتغير كل حاجه من 3. كل ما حضرتك تعمل ريجستريشن هنديك تمز جديد، او كل ما حضرتك تعمل لوكيشن اريا ابديتنج بالمره هنديك تمز جديد. طب لا ده اتغير ولا ده اتغير، في تايمر، اذا التايمر ده اكسبايرد، اذا التايمر ده خلص وما غيرناش تمزي برضه بنديك تمز جديد. يبقى في عندنا 3 حالات بنغير فيهم التمزي: الريجستريشن، لوكيشن اريا ابديتنج، وتايمر يا فندم. عشان كده بقول لك هو عامل زي اسم الدلع، يعني زمان كده في القرى وفي الريف والكلام ده لما كانوا يخلفوا ولد ويخافوا عليه من الحسد يقوموا عاملين ايه؟ عاملين له اسم دلع مثلا، يبقى هو اسمه عبد الحميد وبيقولوا له يا تامر، عشان لو حد حسد وتيجي في مين؟ تيجي في تامر، ما تجيش في عبد الحميد يعني، صح كده؟ زي الفل. طيب هو مين اللي بيعرف في الشبكه يعرف ايه؟ اماني معلش ترجمي لي، مين بيعرف ايه؟ هو حضرتك بتقول ان احنا بنستخدم التيمزي ده علشان محدش يعرف الام سي فيأثر على السكيورتي، فانا مش فاهمه. انا بعرف نفسي مثلا في مجال شبكه معين، ده هيفرق؟ يعني مين اللي يعني مش واصل لي فكره الامان هنا هتبقى محتاجينها ليه؟ يعني ما كلها ارقام بتتقال بس عشان الشبكه تعرف ان انا موجود. لا انا بقول دلوقتي ان ممكن حد ينتحل شخصيتك يا اماني،
ولو حد يعني لو حد جاب شريحه فعليا وحط عليها الامز بتاعك وجه يتكلم مع النتورك هيقول لها انا الامزي اماني ويتكلم على حسابك انت. تمام، فايه بقى؟ فعشان كده احنا بنحاول نخفي الايدنتي اللي موجوده على السيم كارد عشان ما حدش يقدر يقلد شريحتك. تمام واصله ولا مش واصله؟ تمام. هو ماشي، انا واصل لي بالنسبه لي ان احنا مش هنعرف، يعني مش هنبقى بناخد اسم تاني حركي مثلا علشان ما يبقاش الامسي الشخصيه دي معروفه. ده كده تمام. بس انا مش واصل لي بقى ده تكنيكال بيحصل ازاي، يعني مش قادره استوعبها يعني. لا طب انا مش فاهم انت تقصدي اصلا ايه بتكنيكالي ده بيحصل ازاي؟ يعني خلاص انا دلوقتي عرفت رقم، او انا بقيت الرقم ده حد تاني، يعني ماشي، ممكن انا مثلا اما انا نفس الشخص يعمل ريجستريشن فيدخل على الشبكه فهتديله تمزي تاني اللي هو حتى واخد نفس الامسي بتاعي. سيبك من التمزي دلوقتي، سيبك من التمزي دلوقتي. انت بتتناقشي احنا ليه عاملين التمزي اصلا، ولا ليه عاملينه بيتغير، ولا ليه بالظبط؟ اه، ليه بقى عاملين التمزي اصلا؟ عشان نخلي الامزي هيدن، عشان ما حدش يعرفه، لان لو حد عرفه ممكن يقلد الشريحه بتاعتك. تمام. وده بس استثناء المره الاولانيه اللي بيحصل فيها ريجستريشن اصلا. ما عنديش حل، لازم في الريجستريشن لازم ابعت الامزي، ما عنديش حل تاني. تمام. تمام كويس. محمد دلوقتي بيعترض على الشات بيقول لي استنى يا حاج، مش انت قلت ان الامزي ده فيه برامج بتجيبه؟ طيب بص يا محمد، اولا انا بقول البرنامج ده يبقى على موبايلك انت، صح؟ يعني عشان حد يعرف الامزي بتاعك لازم ياخد منك موبايلك وينزل البرنامج ده عشان يعرف الامزي. هنفترض ان حد عرف كده، هيبقى كسر اول ليفل من السكيورتي. لسه في ليفل تاني من السكيورتي يا باشا، لسه في حاجات تانية هتقابلنا. تمام كده؟ تمام يا سليمان؟ طيب بص معايا بقى كده. تمام يا ريس. طيب عشان انا كده خلصت الايدنتي نمبرز، بصه سريعه من حضراتكم على الجدول اللي احنا عاملينه ده، ولو حد من حضراتكم عنده سؤال، عنده سؤال قبل ما نمسح الكلام ده وندخل على اللي بعده. منار. هو لو سمحت يا باشمهندس، هو ازاي التمزي يكون متغير وفي نفس الوقت بيكون محروق على السيم كارد بتاعتي؟ على الاي اي بروم يا منار، الكتريكالي اريزابل بروجرامابل روم، بكتبه وامسحه دماغي. طب معنى كده ان انا عندي بتاع يعني عدد محدد من التمزي محروق على الاي اي دروم، ولا هو عدد ايه؟ الشبكه بتزود لي محدد من التمزي؟ عشان حضرتك قلت ان هو متغير، فهو يعني بيبقى فيه يعني ميني نمبرز من التمزي ده. البتاع عندي بقى عدد محدد اصلا من التمزي موجود على الشريحه، ولا الشبكه كل شويه بتجددها لي؟ انا بكتب اي حاجه انا عايزها يا منار، يعني انا اكتب اي حاجه انا عايزها وامسح، زي هو بالظبط كده زي الفلاش ميموري، بمسح واكتب براحتي، عمال امسح واكتب وامسح واكتب كل ما يتغير. انا ده اللي هو الشبكه، ولا انا ده اللي هو السيم كارد؟ انا سيم كيوزر. كارد، سيم كارد، لان هو ستورد على السيم كارد في الشبكه وعندي على السيم كارد برضه. تمام كده؟ عمر. يا باشمهندس معلش، بس حضرتك قلت الام سي بيبان في الاريا امتى، او في بيطلع من الموبايل امتى، وقت الريجستريشن، وايه تاني؟ ريجستريشن والديتاتش وانا بقفل الجهاز. الريجستريشن والديتاتش. تمام. ايوه. طيب في اللوكيشن اريا ابديت لما بيديني تيمز جديد، هل مهم. بيطلع الامزي من عندي برضو ولا لا؟ لا خالص، ببقى انا بعت الامز القديم يوم يبعت لي الامز الجديد. تمام. تمام. اي سؤال تاني ولا امسح؟ جواب نهائي.
طيب توكلنا على الله.